سلام هميم سيكم زخبركم تتملكتنا زينات الساعة 1 حزلهم قريبا لكم زينا بمراح حبيلكم تصلح حبن حلفهم بملكة قانقوا سلامون هايلو حزي ناب حصرتي زيناتاتنا كنسجر مسارحتنا الوام قبل كدان تصبينا الله سنة مكتر سلام تعنا هبلي كما يصنعكم خبركم تملكتنا نسعات زمرصنا يوم زيناتات وشت عدن وصانا باخم كنبلينا مسانا صنحو أوردا دوقعة تنبين بمقنيات معالت حربنياتات عصمتي سوات حربنياتات نام كان مقابر بخبر كعرفو خمس تقبره تحبيرو أفتا وردا عصمتي سوات حربنياتات وحس كابزي كون بوتا تلعيلو نبرتي توكلت حربنياتات أمرارحان أبز ترخبلو أب العسا مكان مقابر بكبر كعرف تغيرلو وانا محداري وردا دوقعة تنبين أي تقبر كيروس عرقاوي سوات حربنياتات من تهزبو من كبر عدو من زخافلو كبر مسواتي كبر خوهابو سلزلو بخبر عرفن أدلي حلوة خجبرلون يقبايلهم دايركتور معقابن ملمعن حادقتات مكان مقابر حربنياتات تجراي أي تبرها تخلو عزمت سوات حربنياتات أم مكان مقابر بخبر عرف ناي مقبار سرح ناي كل كفال حبرة السب حلاف نتيلهم كم تصاب حبري تركب حزبي وردا دوقعة تنبين أبزوا دبوب تجراي زنب زلو زحش شفان ماي لعل 36 هكتار مريت بزتفل على زراعتي 5 شفنة ممرحي حرشا زوبا دبوب تجراي أفليتو حلف ممرحي حرشان لمعات قد أرن زوبا دبوب أي تمل أكو هايلة أبزح زقوان أفتا زوبا أبزر كبا ورداتات بمتأنن بشفانن زحش زناب بمهلاو حارستوت بمقبي عرسم نخخلو عدل زهبيلو بتزنب زلو شفان زناب لعل 36 هكتار مريت بقانج أزراعت 5 شفنون ليصوم حرستايتا زوبا نتزناب أبربحان موعال زحجزو سمويا حرشان حارستوتن دما سلطنا 5 توهابه أي تمل أكو هايلا حبيروم كم تصاب هافت بسرات أب كتما لامات أزركب ملو قدامي بركي بيت تمرتي كوخوب صباح بسنك خوينات حادقا بتحيوه أم فرراس كم زركب محبرسة بأتي بيت تمرتي قليصوم رئيسا ممهرتا بيت تمرتي ممرحلو في ألمايو ممرحي كفلتات اتا بيت تمرتي بمفر راسوم أو كيدي ممهار مستمهار تأقام كمز تفترة قليصوم اتي بيت تمرتي نخطقنن سرع كيدي ممهار مستمهار نخجمرن دما نباراي كتما لامات أبتحيتو خفت ممهر حلو في ألمايو تقوي عميبل تأبصاب ركب حزبي كتما لاماتا أو كتما مقالة كفلا كتما عد حقي أسر حويس تباهله ما أخل أقلقلوت حكمنا كنكننا أمرو تمرقو حلاف بيروت عنا تقراي دكتور أمانيل هايلة بسنكي جونسايدا وكينات ستفترة محبر قطبا وقلولا بركت بلا حبرت سب نتعنا وتأقام أمرو تقالعو أبزر كبلقوان إذا عينت ما أخل حكمنا مخفاتو آمسكينوم حلاف بيرو محبراو قداي زودو كيروس اتما أخل بمخفاتو نحبرت سبنا عبيد عنا وأقلقلوت زهبن قالوت سب حافتن زملكتمون نزسنا تكبار كسعبون تلابين نامناي وطا زينان تنسجر حيلتات دعم سريع أبطقا دوب إيرتران بورت سودانن دبداب درون أكايدو حيلتات هوصوص دقف ميازي 26 كلتشحن 10 شوعتن عمة مرت أب بورت سودان أبزركب وتادراو معرفو نفرتي متقعتي سب ألبو نفاريت كمز فتصمو سراوي سودان أفليتو حيلتات هوصوص دقف أمونغو تواقعت حيلتات إتهاجر قونسي خابزو اللعجميرو أبزكايدو متقعتتات أبلعل إتاق أندي ما أخل وتادراو منكس السودان زخونت بورت سودان متقعت خفتصم نفل مأوانيو وهابك قال سراوي السودان نابيل عبد الله RSF أم مبرقاويت ودباويت كتما قيح بحرين زركب مدبر أيجر عثمان دقينا علامة بمقبار بزحات أطفئن زتفقا سب ألبو نفرتي كم زوانجة فقليسو اتبوتا مخزنن أقحوتن قل سيفيليوان مسالة اتاتن كم زخونون حبيرو الله
أبز قصلو حدة معلتات أستاد حموشتا كنتال زمزن فنجال منكراخور خوان نامريت كود مخانو تفليتو زي بسوفيت حبرت أب شحن 972 عامة مرات فرنجي نابت أفرز تلأخ كوسموس 482 تسيمة منكراخور ناب بلانيت فينوس يقعز كوانتنبرة بسنك تكنيكا وتأقامات أب كانت مدرخص أنح كم ستجددت أبصاب بي بي سي ملاخد معز علت أب قص بلانيتنا خمز ودق زي تفلت أزي منكراخور تمرامرتي سنفلتت جنا أب قدامي كفال ورح جنبت كل تشعن 25 عامة مرات فرنجي كخون تثبيت كم زلوي بي بي سي تصبت بزلو حدا كيلان زينا بي بي سي روسيا أب زهابو حبريتا أب منبر أبايتنا يمودا تخلو كم زلو زجلت أخوينو بركت زبلو تمرامرت سنفلت قدما أم مأخلاي مبرق مأخلاي إيسيان دوباو مبرق أوروبان كافتون كود قلهم زخ البوتاتات مخانم أبريهم كم زلو تصبت بي بي سي يملاخد نسعة زز مرزنا يوم زيناتات نزيهم يمثلون يروم حبيركم من أصل تصنحكم كابل بينا نمسكن لوام قبل كده مساكم تصنحين سنة كذا بزرزرنا بنريهم قدايات انت مسجر أب زحلفو سلسة أوارح سبعة وحاجز دحر مقراطو شمونت تمزابلتي زوام عرب تجري بتميتن سنة مدحانيتن كم زموتو ما أخل معقوبي كلاستر أكسو مافليتم بسنك زنابن وحجن أب كيندا عدد حمامن موتن يكون بمهلاوم زملكتو أكل مفتح كجبر لهم أب كتماكسوم ما أخل معقوبي أدوليس زركبو تمزابلت سويهم قرمدن تولد مدهن زرزلالو أوصلك إذا أنس شعت سلام سلام ما تتوه ديس هذا أسمع غير واتس أنا ترى هذا كذي بسنكس أنت تاوكينات كاو زوبا معراب تقرأي تفناقلهم أب كتم أخصم أبزي أدوليس أبز بهالكاوي تعاوم زركوبو نبرتي وردا والكايت كتم ما يجابان قراريتن بسنكي زناب بالعلن بتحتن ما يأتيوم أبيشك أخوينهم نعرض حمامن تيميتني ساقي خمسة لو جليس أملنا قطر صحي ليت أوري لعلم ما تحت ما يتعالي خناوزي بزح تصقم يصحنا له محمش تعمت ذي أودي أطري واللهم كم عنج أثنا قيس أطري توص ليتي توص كي تنقص من ينقص ساسو كي هلوا سو زي ولا تاي قدو ما هرسكا لكيس كاين عارخينا كتاي قدو ما يمسوق أما زي ما يتوحيد أما شعو ما كتشونغو إمسا حدركوس أود أخون من أبيني شعو تمايون برتي أخاو حامي من نقوه حامي مع سعيدات صاقة موقاتي من نير أورعينا نير حثيبون ساحة ورعينا نيرنا بحدارية ممتية من أبزيا ما بجوقات وحيدنا بشعاون أتينا إنا 5 وحيدنا أتينا حجون بجوقات وحيدنا نيا أبزيا نزل لنا كساحة دي تاب ورحي جيران تابزي ترعون ماي خال أيدي سار ساي وحيدنا له تمالي صحة حدير برزي يحفظوا أمر في دم تمالي فتحي رخبنا زلنا أما فتحي فتر لنا حكمنا يكور كناك تاي سبب حكمنا من بقى سانتيمي ولاين تحيز أخذ حكمنا حيث نزجازي بوزيو بخلو ماي إذاتو صرنا بوزي زراعي والمعقار يقولون بوزي ما زراعي ملش زي توزني أمم قلت لها زي مولو بوزي قالوا يحجوا مصر زي مالي وزي لما عن صحفي اللي ترى لها زنبر مالس كل ما يقدروا عيد مالي أظن هنا واحد نعمة ما عرسنا يكون واحدنا سيجنا نثرنا لها هنا ده سأن قرب سب أو حاجزن مدحانيتن زبص حمزة لحد قاموتن مدحانن نامر بتم من مملاسن زملكوت أكل مفتح كنادي اللهم صوعوا أتم تمزابلتي نجزيو قدم كرمت مقطعو وحسم عقاب كدالو اللمون حاتيتم تخوين لكم ناس سفرنا ندو سدنا نحنا تقيمنا دقنا قد فهمنا تقاليسهم تسوي من نحنا ذي أتدربينا من جلس إبلنا حي نحناس لومي جانا مازيا كهندزي وحيتوس حامل ناس بثلاث هيك خوونكم هانو زرزر البان سكري الله وازل الآن سرو فتحس تليس وردنا له وزياس ثمالي مريم نالنا حديرنا سنقاين خرمتي نذا سمون ذي أو بجاهم رأينا نرزل لنا بر نحنا يهون لنا بزي أو ذي انت خريمنا ما مويتنا ولنا زوجت والعيبنا زوجت حراسي بالله زوجت تنسي بالله احنا سابزي أخونا سوات خنكون يكونن وين عقول بطا زكال تخينو خن ملاسي تسفانا زي كالم تخين منا عقول بطا خوسدنا ما راح تناس كاب سئل من نطقمم كواغوس نبطانا انت زمول سنا قدميا حزب حسكا سلا زخنا تونبر
نتقرأ عدنا تسوي معات فورش انترا فورا قورا قفلنا هلا زيت أمتكم من مرة حتى وعلكم من نرسهم تشاوم زلهم حزقنا عدنا ملسنا يا أهلنا قديم يا أهلنا أتحباباري تمزابلتي زوا معراب تقرأي كلاستر أكسوم من إسي كحساي أسايهن سبقاو حاجز كابزو قوارز ندحر أبز حلفو سلسة أوارح ترح شمونتا تمزابلتي بتأميتن سنة مدحانيتن كمزموتي زارب أب وللكاتيت كابلكايت ناوزيو رديت تطاو تابل شمون تسب ميتمنا له شمون سبت ميتمنا له تتصاون زلوهم مالتي ما يزبها لي لنوزي أو خصوم أنت مزابلت قرر نرب جوار سناي كابترام تمزناوزي ندحر تطوي لي مالتي حكمنا أقول يلن ما يلش انتي تقول مولي كلش نتعاصي وزلش انتي مالتي تمزابلتي بتسمم مسرت بقوانهم نام مربطهم بزي مملاسهم مناأسي نزي حقاو سدت هساناتن شماقلتاتن دما بتميتن حمامني صنطو بمهلاهم منقستن كالوت زملكتهم أكالاتن مفتح كأمو تصوعو زي زملكتا أكال كزيو محدار هزو زغانا مفتحو مصين أبوت زمل سلم قد زي تفاتيرو أنا هزوي حدا قال له رئيهم واللهم تخين دازي يقول شدي تور حيزا قلقل حدا عمس قرق هين دازي ماله لذي هزو زغانا نتمازابلاي شكع زغدنا أبوت يقول رديتكم كاتو للو رديتكم زي مقرات كاتو للو تناي ما ينحكمنا هم تعزو لكم قلتفو استاغل للو Ladies and gentlemen, at this time لوم زبن حمشاي كرامات أب كيندا كنحلف سلازي يقبأ جزيو ممحدار تقراي مس منجست فيدرال بسلامة واللزب نامربتنا كملسونا يقبأ إلهم كم بعراب تقراي تمزابيلهم أما عقب تمزابلتي سلخ لخازر كوجنات ملس أباد وادي دولو غير مسكال كيروس كاربوي بسنكي وررت حيلتات كاب مربتهم تمزابيلهم أب مأخل معقب سلخ لخازر كوجنات جنا كرمتي قدم متاو بحيال زناب النفاسن كيندو من ناتق انتطه أب حدا قاوديقوم كم زلون إزدما أب رأس زلوم سأقام توسخ مكرا أنس الالي ومهلاو تزاريبهم كور تتقمت حمام نيو خالي مدحاني تتقمت نايجاي مدحانت نيو نايدم دفيت له معلت زموت الناس معات أرقاويان أكل قدلو سمكولان من ملع عالزيو لمنيو قل يوم سودان كيدو دقم قال يوم زينيو فقد تواتاتينهم نيو دقت أوارزيو لو معات اللونا أرقاويان زدوهم معلت زموت نيونا ما يوم زخرمو أو شكاي مع غزيو لو حيون ما يوقع له عندي أول زين حجي قانا نفاسي جمر نحني بدي فريسو ودي ويو عمر معاني يلو كندي مكراي ترخي سلازي سكندازي نشد استوى تقلقلي كنت عمرت سلازي من متي حزبي قدا بقدا دنيكم تطريقوا حنقول تبتفتن تبلاشون تزي كوينو عري زرما زي زربكم سري سامنا تاب سامنا يبلنا زون كلهم زرودنا زنور يبلنا نحجي كفينا إذا اللي بطعمي خفينا كرمت كوينو بتشكا حاجاي كوينو بنفاس تبلعنا مو بتمي كبدنا تميتن بسئنتن قول حيزو نمينتنا ونترينا لهذا العلنا يبلنا بوزي أقوى لأكل كوينا أقوي منا أيزلو زمحواتنا عبتي زلو جزياو مسألة حامشاي كرمتن تحليفهم كس أنتم مخانم يوم أتم تمزابلتو كانت زقالزوم نحنا عبدي حالة قاينا عندنا خنكرم دينا نخرمن بما يودينا له ما عندنا وصل خرم تودينا له حزو كواس بحاجاي وسيدنا له حاجاي له قانا بقانو وسيدنا له انتاي مويو عدوهم توي لنا زلت تنفاس العلو خين دانا وسيدنا ياخلكم لنا تنفاس كوا بعد ياخلكم لنا تاريخ نقبر زل علنا قنا يرخونان عالم كتفلتنا له عالم كترينا له كفي إننا نموت لنا بتمية بسمعة نموت لنا ملسنا عدنا سرحنا خنبلع نتهلوت أجم نمكلال صلال سفيك محورسة معراب تجراي بخلتميتن 50 شيح برز تعدق كيندا نستوصنو عب زخفة أجم زركو جنات زوعل حكيزام أبكتما سلهلقة التحواري تمزابلتي زوا معراب تجراي عيتا برهانة جور مسكال أبتما أخل لعلي 450 كيندا بزناب النفاسن كم زعنوا بمجلات بتم زلو تدرارب تسأجمات كيس أنتو زملكتهم أكلاتنا مربتهم كملسوهم يسوعون منورنا بتعم زخفة درجة يزلو وخل حاجة زي المدحانيت نايمن مرس أجمل له كم معلتنا معلتين أدنى درجة نواصي خذ بس إنك حسرت مدحانيت هذا نقفيت نولسنا شكوريان ولسهم كرونيك ديزيز خون بتعم نواصي خذ له سلازي سو كم معلتنا معلتي نعتبر سنة خيزل الفريتريا بزي وعلى حدا كي تشرار كيف تقبل خلل لو أوزي مدارات أكلا فدرال منجستي ناكل المنجستي إيفنت خالي محاورة زلون أو في صعون تخفت زلو خمس لاسين محاورة خمس سلا حالتكم زلوا ميدياتكم زلوا تقولوا تنتبنا وتتم زوالي هزي بسبب لبيلو لمزان كرمت عبزات ولا غلطات فتر خلل منجست تكرات ما خذوا فرحت هايو كسرح اللي قبائز نتحجز زركبو مختلف بومبر صلال سفيك محاورة معراب تجراي عيتا سلاماو جبر ليبانوس
እቲ ሓገዝ ካብ ሓደ ቅዱስ ትግራዋይ ዝተረኸበ ከም ዝኾነ ብምግላጽ ህይወት ተመዛበልቲ ንምድሓን ኩሉ ትግራዋይን ፈተውቲ ተጋሩን ብጽሒቶም ክፍጽሙ ይላበው ምስ ዝምልከቶ ብምሉኡ ተሓባቢርና ህዝብና ብሰላማዊ ብውሑስ መንገዲ ናብ መረቦት ክምለስ እዩ ኮይኑ ግና ጎና ጎኒ እውን ይረአ ኣሎ ኣብዚ ዘለናይ ቦታ በአካል መጺና ዝረአናይ ብዙሓት ጸገም እዩ ዘሎ እዚና እዚያ ዘለዋ ውሕዳት ኬንዳ ሒዝናይን መጺና ዘለና ካፍቲ ብጣዕሚ ተጸገመ እሞ ከዓ ትሪእዎንኩም ወለዲ ከቢድ ሕማም ዘለዎን ንዕአን ኢና ቀዲምና ዘለና እምበር ሓገዝ ጠቕላላ ኩሉ ሕብረተሰብ ዝሕገዝ ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይ ኣብ ከይዲ ጽገና ዝርከቡ ሓድግታት ትግራይ ኣብ ውሽጢ 100 መዓልትታት ህንጸቶም ክዛዘም ኢሉ እቲ ቢሮ ደንብ ምሕደራ ሓድግታትን ልምዓት ሙዚየምን ከም ዘጽድቕ እውን ኣፍሊጡ ገነት ካሕሳይ ንሓደ ዓመት ዕድመ ስልጣን ተዋሂብዎ ዘሎ ግዚያዊ ምሕዳር ትግራይ ቢሮታት ናይ ቀጸልቲ 100 መዓልትታት ዘቕረብኦም መደባት ብዝተጠየሸ ሓዱሽ ካቢነ ምጽዳቆም ይዝከር ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይ እውን ኣብ ውሽጢ 100 መዓልትታት ኣብ 8 ዓበይቲ ሹተታት ማእኸል ዝገበሩ ስራሕቲ ንምፍጻም መደብ ሒዙ ዝበሉ ምክትል ሓላፊት ቢሮ ኣይተ ሃይላይ በየነ ኣብ ከይዲ ጽገና ዝርከቡ ሓድግታት ትግራይ ሙሉእ ብሙሉእ ህንጸቶም ንምዝዛም ካብቶም ዝተሓዙ መደባት ከም ዝኾኑ ኣረዲኦም ናይ ነጋሽ ኣብዚ 100 መዓልቲ ተወዲኦም ናብ መረቓ ክወቕዑ ኢልና ንሰርሐሎም ዘለና ሓደ እዩ ናይ ኣብ ወረዳ ሰለዋ ኣብ ዞባ ደቡብ ማለት እዩ ናይ ጊዮርጊስ ቀብጽያ ጊዮርጊስ ዝበሃል ዓብይ ታሪኻዊ ገዳመልና እሱ ኦልሬዲ ናብ ጽገና ኣትየሎ ኣብዚ 3 ወርሒ ወይ ከዓ ኣብዚ 100 መዓልቲ ክጠናቀቁ ክውድኡ ኢልና ንሓስቦ ሓደ እዩ ኣብ ስራሕ ዘሎ ማለት እዩ ከም ቢሮ ግዚያዊ ምሕዳር ትግራይ ሒዝዎም ዘለዎም መደባት ንምዕዋት ንሰርሓልና ዝበሉ ኣይተ ሃይላይ በየነ ሓወልቲ ኣክሱም ሓዊሱ ብርክት ዝበሉ ስነ ጥንቲ ሙዚየምን ታሪኻዊ ሓድግታትን ጽገናኦም ኣብ ውሽጢ 100 መዓልትታት ክጅምር ኢሎም ጽገና ሓወልቲ ኣክሱም እውን ብጣዕሚ ዝዘንጋዓሉ ኩነታት ኣሎ ስለዚ ትመጽናዕ ተወዲእ ስለ ዝኾነ ናብ ተግባር ለኣትየሉ ከኣቲ ኣብ 3 ወርሒ ናብ ተግባር ከኣቲ ሓደ ካብቶም ዝርርብ ንገብረሎም ኣለና ምረዳእ ንገብረሎም ኣለና ሓደ ስራሕና እዩ ምስ ሓድግታት ተታሒዙ ካልእ ናይ ውቕሮ ናይ ስነ ጥንቲ ሙዚየም ዓብይ ናይ ስነ ጥንቲ ሙዚየም ኣለና ንሱ ንብዙሕ ግዜ ንቱሪስታት ክፍቲ ኮይኑ ዝጸድሐ መስሕብናን ዓብይ ሓድግናን እዩ እሱ እውን እሽተን ናይ ጽገና እንደድልየሉ ኩነታት ስለለሎ ንስቶም ናይ ደገ መሓዙት ወይ ከዓ ፓርትነርስ እንብሎም ንስኦም ብምርዳእ ኣብዚ ጉንበት ወርሒ ስውን ኣድላይ ጽገና ክግበረሉ ምንቅስቃስ ተወዲኡ ናብ ተግባር ኣብ ጫፍ በፂሕሎ ማለት እዩ ካልኦት ድማ ምስ ናይ ይሓ ኣቡነ ኣፍጽ ዓብይ ገዳም ዓብይ ታሪኻዊ ሓድግ ኣለና ንሱ ኣብ ጨረታ ኸይዲ ኣሎ ስለዚ ጨረታ ወዳዲእኻ ኣብዚ 100 መዓልቲ ኣብ ዘን 100 መዓልቲ في መጨረሻ ከባቢ ናብ ስሩዕ ኸይዲ ጽገና እንድሕር ተዓዊት ጨረታ ናብ ስሩዕ ኸይዲ ጽገና ለኣትየሉ ኩነታት ኣሎ ማለት እዩ ከም ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይ ደንብ ምሕደራ ሓድግታት ከም ዘይነበረ ዘዘኻኸሩ ኣይተ ሃይላይ በየነ ምጽዳቕ ደንብታት ምሕደራ ሓድግታትን ልምዓት ሙዚየም ትግራይን ኣብ ውሽጢ 100 መዓልትታት ክፍጸሙ ካብ ዝተተሓዙ ትልሚ ምዃኖም ድማ አብሪሆም ኣዋጅ ኣለና ከም ቢሮ ግን ደንብታት የብልናይ ስለዚ ደንብ ምሕደራ ሓድግታት ندالنا وز 100 معلت خودة صدق تصفان قبر دنبي لمعات موزيم تجراي سوون آيبلنا سوون أورد تجميرو الله أو زوج 100 معلت خودة إنا تصفان قبر مالتي سلزي مسحار قتات التحازو زي يوم 150 ጉዳኣት ኩናት ሰራዊት ትግራይ ብልዕሊ ፍርቂ ሚልዮን ብር ዝተዓደጉ መነጽራት ዓይኒ ሓገዝ ተበርኪትሎም እቲ ዝተበርከተ ሓገዝ መነጽር ዓይኒ ብነበርቲ ሃገር እንግሊዝ ማሕበረ ስላሴ ጥሪ ከም ዝኾነ ተገሊጹ ዮሃና ወላይ ዝርዝር ኣሎ ኣብ ሃገር እንግሊዝ ዝነብሩ ተጋሩን ፈተውቱ ተጋሩን ማሕበር ስላሴ ጥሪ ዘተኣኻኽዎ ብልዕሊ 500,000 ብር ዝተዓደገ መነጽር ን150 ጉዳኣት ሰራዊት ኩናት ትግራይ ከም ዝተወሃበ ተወካሊት ዞም ቅዱሳት ተጋሩ ዶክተር ዛይድ መኮንን ገሊጻ ኣብ ዓባይ ብሪጣንያ ኣብ ከተማ ማንቸስተር ዓንበብ ዓመት ዝዘጋጀ ናይ ስላሴ ጥሪ ፕሮግራም እኔ እዚ ፕሮግራም ዝዘጋጀ ብተወለድቲ ሰሜን ምዕራብ ተጋሩን ፈተውቱ ተጋሩን ዝዘጋጀና በዚ ፕሮግራም መሰረት በመግባር ንሳልሳይ ግዜ ተዘጋጀ ፕሮግራም እና ሎም ማዓንቲ ን150 ናይ ዓይኒ ችግር ዘለዎም ሰዓት ናይ መነጽር ድጋፍ
እዩ ተገይሩ ዝኒኤ ብገንዘብ ክግመት ከሎ ዘነይሎም ማዓንት መነፀራት ክሳዕ 548,000 ኣካባቢ ዝግመት እስካዕ ሕዚ ዘሎ ማለት እዩ ኣብዚ ዝተገበረ ሓገዝ ማእኸል ሕክምና ዓይኒ ፍጹም ብርሃን ነቶም ሓገዝ መነጽር ዝተገበረሎም ጉዳኣት ሰራዊት ነፃ ምርመራ ዓይኒ ከም ዝገበረሎም ዋና ፈጻሚ ስራሕ ማእኸል ሕክምና ዓይኒ ፍጹም ብርሃን ኣይተ ሓጎስ ገብሩ ተዛሪቦም ግልጋሎት ክንህበሎም እዮም ፀዊዖምና ነይሮም መጀመርያ نحن ون ያው ቱ ለደለዎ ነገር ሓቲትና ቱና ምርመራ ኩነታት ያው ከምሉሙድ ያው ለተጋለልት ሁሉ ጊዜ ነፃ አይና ነህብ ስለዚህ ቱ ምርመራ በሙሉ በነፃ ገርና ለ157 ማለት እዩ ያው በአቬሬጅ ዋላ 600 ትውልየ ዝኽእል ይኽእል ሓድሰ ፒኪንግ ለተፈላለዩ ነገራት ዘለዎ ማለት እዩ ነበርቲ ሃገር እንግሊዝ ማሕበር ስላሴ ጥርን ማእኸል ሕክምና ዓይኒ ፍጹም ብርሃንን ንጉዳኣት ኩናት ትግራይ ዝገበርዎ ሓገዝ ብምምስጋን ነቲ ሓገዝ ቀጻለ ክኸውንውን ተገዳላይ ጉዕሽ ኣስገዶም ፀዊዖም ብጣዕሚና ንምስግን ግን ድማ ብዙሕ ነገር ዝቀርየና ኣሎ ከም ሞተራት ብክራንች ዝኸዱ ብጾትና ኣለዉ ስለዚ ሕዘ ወፃኢ ኮይንኩም ኣብ ውሽጢ ኮይንኩም ትረድና ዘለኹም ብሽም ቶም ጀጋኑ ብጾትና ከምስግን ይፈቱ የቕኒየልና ክቕጽለ ኣሎ ሓገዝ ተገበረሎም ጉዳኣት ሰራዊት ትግራይ በወገኖም ዝተገበረሎም ሓገዝ ብምምስጋን ከምዚኦም ዝበሉ ሓገዛት ኣብ ካልኦት እውን ክቕጽሉ ተማሕጺኖም ኣብ ሃገር እንግሊዝ ልነብሩ ተወልድ ሰበን ምዕራብ ዝገበርና ሓገዝ የቕኒየልና በጽና ዓብይ ሽግር እዮም ቀሪፎምና ዝኒኦም ማለት እዩ ስለዚ ንቐጻሊ እውን ዘይወጽሖም ከምዚ ዓይነት ዕድል ዘይረኽበለው ካልኦት ዲያስፖራ ኣሕዋትና ኣጠናኺሮም ክቕጽሉ እንደሊ ስለዚ ንማዓልቲ ከዓ ብጣዕሚ ኢና ነመስግን ማሕበር ሰሙያ ጥዕና ትግራይ ንኸቢድ ማሕበር ቁጠባዊ ቅልውላው ተቃሊዖም ከም ዘለው ገሊጾም ይበጽሖም ዘሎ ጸገም ፍታሕ ንኽረክብ ድማ ካብ ሚያዝያ 29 ክሳብ ባሕቲ ጉንበት 2017 ዓ.ም ሰላማዊ ሰልፊ ከም ዘካይዱ ፍሊጦም ሸዊት ሙሉ ዓለም ዝርዝር ኣለዋ ሰሙያ ጥዕና ብዘጋጥምዎም ጸገማት ከይተሰኮኑ ጥዕና ማሕበረሰቦም ንምውሓስ ክሳብ ሕዚ ኣብ ምስራሕ ዋላ እኳ እንተሃለዉ ሕዚ የጋጥሞም ብዘሎ ተደራራቢ ጸገማት ግን ንኸቢድ ማሕበረ ኢኮኖምያዊ ቅልውላው ተሳጢሖም ከም ዝርከቡ ፕሬዚደንት ማሕበር ሰሙያ ጥዕና ትግራይ ዶክተር ፍስሐ አሸብርን ኣባላት ኣመራርሓ ማሕበር ሰሙያ ጥዕና ትግራይ ኣማኒኤል መብራህቱን ሲስተር መብርሂት ኪሮስን ይገልጹ ናይ ውዝፍ 17 ማህያ እዩ ንሕና ሰሙያ ጥዕና ትግራይ ስራሕተኛ መንግስቲ ዝኾነ ኩሉ ዝግብኦ ካ ተኾነ ንሕና ግን ሰሪሕና ኣለና ሕድሕድ ወረቐት ሕድ መዓልቲ ኣብ ትካላት ተትኽየድ ግልጋሎት እናሃበ ዘይተቋረፀሉ መዓልቲ እዩ እዚ ኣብ ትግራይ ዘለዋ ሃገር ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዝወቐላን ናይ ደገን ዝኾና ናይ ጥዕና ትካላት ኣብ ስራሕ ዝነበራ ምዃነን ጥራይ ተረጋጊፁ ተተግብሩ እዩ ኣብቲ ናይ ጥቕሚ ወይ ከዓ ድዩቲ ንብሎ ነገር እኒኦ እስቲ በዓል ሞያ 30 መዓልቲ ስራሕ እዩ ፋሲጋ ይኹን ልደት ይኹን ቀዳመ ሰንበት ይኹን ኣብ ዝኾነ ይኹን ሰዓት 24 ሰዓት ኦንላይን ይሰርሕ ስለዚ ኣብዚ እንሰሪሐን ክኽፈሎ ዝግባእ ኣለዋ ክፍሊት ብበጀት ምክንያት በኻሊእ እናተባሃለ ክኽፈለ ይከኣለን ዝሕቶ ዝውነሎ ዘይተመለሰ ነገር እዩ ኣብዚ ህፃናት ሓዚልካ ምስራሕ እኒኤ መግለታ ዓኒኦ ትራንስፖርት እውን ከምኡ ክላስ ኣብ ስለ ዘይብሉ ብጣዕሚ ተሸጊረን ኣዴታት ምስቲ ዘሎ ደሞዝ ምስቲ ናይ ኢኮኖሚ ናይ ዕዳጋ ናህሪ ምስታ ሰራሕተኛ ክቆፅረ ይከኣለን ገዛ ክራይ ክኸፍል ይከኣለን ዝበዓል ሞያ እዚ ኣብ ልዕሊ ሰሙያ ጥዕና ይበጽሕ ብዘሎ ጸገም ስዒቡ ኣብ ወርሒ ጥሪ 2016 ዓመተ ምህረት ብዝተገበረ መጽናዕቲ ልዕሊ 920 ሰሙያ ጥዕና ናብ ካልኦት ሃገራት ከም ዝፈለሱን ብርክት ዝበሉ ድማ ኣብ ካሊእ ሞያ እናሰርሑ ከም ዝርከቡን እቶም ኣመራርሓ ይሕብሩ 921 ልዕሊኡን እዮም ሰሙያ ጥዕና ወፅኦም ከይዶም ካብ ትግራይ ወፅኦም ዝፈለሱ ማለት እዮም ኣብ ትግራይ ውሽጢ ኮይኖም ጥሙር ጥዕና ኮይና እንዳሻይ ለምቅነ ምብራቕ ኣብዚ ዓድጋ ተካኺደ ነይረስ ነርስ ኮይናስ መይዳ ዓጋሚ ሽጉርቲ ዝሸጣ ኣለዋ ሽጉርቲ ዝሸጣ ኣጠቓልላ ክትሪኦ ከለካ እቲ በዓል ሞያ ሕዚ ተሳላች እዩ ብዙሓት ደኳትር ይጠፍኡ ኣለዉ ብዙሓት ነርስ ሚድዋይፍ ይወፁ ኣለዉ ንሞዮኦም ፀሊኦም ናብ ዝሓሸ ሃገራት ኳ ይኾንስ ናብ ጎረባብትና ናብ ደቡብ ሱዳን ናብ ሱዳን ናብ ግብፂ ናብ ኬንያ እዮም ስደዱ ዘሎ ማለት እዩ ሰኣን ዝምልስ መሪሕነት ምህላው ሰኣን ሕቶኻ ብኣግባቡ ተረዲኡ ፀገምካ ተረዲኡ ክምልስ ኣብ ክንዲ ምግባር ሕዚ በዓል ሞያና ብጣዕሚ ከቢድ ችግር እዩ ዘሎ ንልመና ዝተቆልዑ ሰሙያ ጥዕና እኒአውና
بهذا مسرت أجمع سميات عنا المحبرسب نمفلاتن حتوم نزملكوتا أكل نمقرابن كاب 29 ميازا كسب حدا قنبت كل تشحن 17 عام تمرت أب تحت جزاء ممحدار تجري أبزر كبات عنا تكالا زلو سمية سلام وسلفي كم زكايد يفلتون كل بعمي أنا ساعات كنت تسرح سلازم جمر ساعات حدا فرقان لو تكال يعطو أنجيو سكاب كل ساعات وزلو أو تقلمت نايت تكالو أو تشتي مروء كوينو تسلم ريبان أو إيدو أو صقماي تسلم ريبان مالت ني صقماتك تودي كذا اللي خام مجلس خوينو أو صقما إيد مالت أنا بحيل خويكم بمردع صقماتك في التحيد اللي إيه يلو حيلي زي واللي إيد زرق له ملكتي أجمع سميات عنا بزجبات تفتحهم استمال أجل قالت نكهبو حبر السب أبقونهم كوينوك حجز أمرار حسميات عنا تجريت أو عيت أقربهم نرسات تجري موياوي حلافنتهم كفتسمو قطباو تجمعاتهم كفتح لهم حاتيتهم علم لخ معلتي نرسات كميازا 28 كساو جنبات 4 خلتشي عام تمرت باستفلالي مدلوات كم زخبر محبر نرسات تجري فليتو درس برهانه زرزر له نرستات أب حكمناوي أقلقلت كدميت تسلفتي سمي أيام معالتي ليتي كيبلو ودسب أب علتاو من ما ورقو زقات مو حدقاتات مورالاون حكمناون أقلقلت يبوم يخون مبر أبز حزقوان ساقم نابران مقوع عزيان أب سرحهم انكفات فتر اللوم كمزولوم يقلصوم مستناي هزلو لنا يكونم ساقمون تعدموزون منم جزاك رايزي تخفل نشي بمخانا توسخنا ترانسبورت ساقمون تحويسوه نستفعله سجمات يوم تقالوا عم زلوا مالي نرستات انكبكابي تهاليو بتوسخن محورسب يا تي محورسب أخول أقولت كرك مقبار سلخونة أو زي كم محور نرستات تجري أوعيت نقرب مالتي اتوم سوميا نعسرت شوعات أوارح كي تخفلهم زز أنحى مهيا كم زي تخفلهم من بتوسخ دما ندادي مخنيات تغيرم ساقم مقوعزيا كم زقات أمم زيد مام أسرحهم صفت عنكفاتي خونم كم زلهم قليصهم النرس موياتنيا أو كبير زخونا نايقوت أباوي ساقط خويني يسر زلو مالتي سلازي مويا خوينوو ويم حبرة سب قدن كقلقل سلازلوو قال محلاون سلازي قبر نتموي ويلو يقلقل له سميا هوسبيتال مقال حاويسو حتوتات كقرو ولا كوانت تصنحهم زاقيد ملسي كم زي رخبو أوريهم عيدر استافوش يترانسبورت أقلقلوت تقوارتو نبر أو عيدر ريفرال هوسبيتال ستاف أقلقلوت مقوع زيادو ويليو سرحتنيا كاب سفلالي كابتاتنا حدا مأخل مالتوون أداباي حوزين كاب تغيرو حانت تخصئيو نابزو بوتا حيزو يمتس زنابرا ازو وصعين مشفان سلا زخبت دموا سلاماوي سلفا كايدنا نيرنا ازيز أقام قطوبا زولدويو زغفلنا مهايا نغازا خراي ديو نقولعن تمرت كفلت ديو نمقو عزيا بتعمز أقاميو نرستات تجري عالم لخ بعال مخنيات بمقبر كم مربوتهم نستمزاولو زيقاتات نسا أقلقلت حكمنا كم زهبوم تحبيرم استفلالي سرحتي لمسرحون كمون ببزلوهم نتودوون تفلاليو اكتيفيتات ويقع نتفتات النوصو تم هوسبيتالات نخكايدو بزبليو خم محبر نرستات تجري خاع بتجري درجة يا حدا IDP سنتر ون مريض نازلنا عيدر كوابي زركب نزيون ناي نسا أقلقلت زوهاولو نرستات وديوخا زلو حخايم توديبو ناو خيدو تو أقلقلوت زهولو من قدون مقواري عالم لخ كنا نرستات كاف ميازيا عسران شمنتن كساب قنبتر بعتم كل التشحن عسر شوعاتنا متمرت باستفلالي مدلاوات كم زخبر دمام مردا تخائلون كابز مقصال زيناتات بيزنس بمسارحتنا هافتو قبر كغرويوم تخطاتنا نملس يمسجن حبن سلام طعنا هذا اللي يزخوركم تملكتنا نزعل زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لكم مكتتالكم عديمة سرحت عنصيتنا حسينا مسينن قطباو تربح النزع بعود إلهم أب كتم أخصم أب سرحت مانيفاكتشرينج توفر وجنات توم وجنات زلهم حسرت مسرح بوتان متسر عداقان كفتح لهم دم حاتيتهم نسبساب قبر مدن تولد مدن تسفايت عدسة كم صعب كاربوي
ተስፋይ አባድን ተሸመ ምሩጽን ኣብ ከተማ አክሱም ኣብ ስራሕቲ ሓጽነ መጽንን ጣውላን ተዋፊሮም ይርከቡ እዞም መናእሰይ ዝተዋፈርሉ ዓውዲ ስራሕ ማኑፋክቸሪንግ ዓርሶም ክኢሎም ዕድል ስራሕ ክፈጥሩ ከም ዝኽኣለ ይዛረቡ ኣነ ዘፍርዮም ናይ ባልትና ምርትታት ኩሉ ናይ ኦቾሊኖ መቕለዊ ናይ ዓተር መቕለዊ መዝረዊ መጥሐኒ ያው መጸጸይ ኩሉ ነገራት የሰርሕ ማለት ኣነ 6-7 ሰራሕተኛ ኣለዎ ዝጀመርኩሉ ጅማሮ መጀመሪያ በአራት ሆን ሰፋያ ሆን ሙሉ ናይ ቢሮ ሆን ናይ ሆቴል ሆን ዝኾነ ሆን ማለት ናይ ጣውላ ስራሕቲ ታውኻው ተወጊሰ ድማ በቲ ጣውላ ዝነበረስ ዲኮር ናይ ዓሰልማ ኣውፅእ ኣለኹ ያው ኩሉ ፎቶ ይኽእል ኣብ ቲክቶክ ኣካውንትና እውን ኣሎ ተሸ ዲኮር ዝብል ጽቡቕ ውፅኢት ዝረኽበሉ ኢለ እዩ ኣነ ዝኣምነ በዓል ሞያታት እውን ከዓበይቲ ክሳብ ንእሽተን ዘሎ ደሞዝተኛይ ካብ 8 ሰራሕተኛ ኣለዉ ሕጽረት አቅርቦት ሓጽነ መጽን ጸገም መርባትን መስርሕን መሸጥን ቦታን ከም ዘለዎም ዝሓበሩ ዞም ወገናት ፍትሕ ክግበረሎም ይሓቱ ምትእስሳር ዕዳጋ የለን ሱሩግ ደፎም ናይ ምትእስሳር ዕዳጋ ስራሕ እውን ርአያ ዛ ቦታ እዚኣ ክንደይ መሽናት ክንሰርሕ ንኽእል እንዳሃለና ቦታ እውን የለን ዝህበካ ሰብ ብዙሕ ጠርዕ እያ ኣነ ቦታ ዝህበኒ ሰብ የለን ናይ ኤሌክትሪክ ጸገም የለኒ ብዙሕ ነገር ክሰርሕ ዝኽእል እንዳሃለኹ ግን ያ በዚ ኾታታት ነገር ሰኣን ቦታ ሰኣን ገለ ብዙሕ ጸገም ኣሎ ንሱ ተዝፍትሕለይ مسرح بوتا مسرح مشاطن كلايكا بلغح ملكع تكالكا مسرح مشاطن طرح يكون عندي زعمن نا لغحته تماچاچنا نازع درجه خص يزول المثلني እድል ስራሕ ዝተፈጠረሎም ኩሮም ዘርአብሩኩን ተኽለ ማርያም ጎድፋይን ብወገኖም ሞያውን ቁጠባውን ረብሓ ከም ዝፈጠረሎም ይገልጹ ስለ ስራሕ ሞያ ገለን ይሰርሕ ኣለና ብውልቀይ ጽቡቕ ሞያ ኣለኒ ንግዲ ፈቃድ ኣውፅኤ ይሰርሕ ኣለኹ ሰራሕተኛ እውን ክልተኔውኒ ጽቡቕ ይሰርሕ ኣለኹ ናይ ባዕለይ ምስራሕ ምስሩ ካብና ዓመት ኣቐጻሊ ዘይኾነስ ካብ 2018 ከምኡ ክሰርሕ መደብ ኣለና ክገብሮ ኢለ እየ ካዛምን ኣብ ቤት ጽሕፈት ዘፈር ቁጠባ ከተማ ኣክሱም ኣተሓባሪ ግልጋሎት ሓደ ማእኸል ንግስተ ሳባ መምህር ኤፍሬም ሃደራ ሓደሽቲ መንቀሳቐስቲ ደኣን ኣብ ምውዳውን ኣብ መስግጋርን ይስራሕ ከም ዘሎ ይረዱ ኣናእሽተይ ማእኸሎትን ዘሰጋገርናዮም ካብ 13 ሰጋገርናዮም ኣለና ማለት እዩ ብንዳብረት ሕብረትን ዳጣውላን ማለት እዩ ያው ተዘለው ባልትና እውን ኣሎ ዘሰጋገርናዮም ኣብ ስራሕቶም ዝገጥሞም ዘሎ ጸገም መስርሕ ቦታን ካልኦትን ክፍትሐሎም ምንቅስቃስ ከም ዝተጀመረ ይገልጹ ዘልዕልዎ ሕቶ ሓደ ናይ መስርሕ ቦታ እዮም ዘልዕልዎ ናይ መስርሕ ቦታ ድማ ከም ወረዳ እውን ጸዲቕሎም ከይዶም ኣሎ ከም ጣብያ ጸዲቕና ብስትሪንግ ኮሚቴ ሰዲድና ኣሎም ኣለና ያው ከም ወረዳ እውን ኣጽዲቑ ናብቲ ኢንዱስትሪ ዞን ዝበሃል ሸደሎ ጽንዓት ተጸኒዑ ዝሰርሕን ዘይሰርሕን ተፈልዩ ንኽወሃብ ዝቐረባ እዋን ዝሓሸ ለውጢ ክህሉ ይኽእል ኢለ ይሓስብ ማለት ካብ ሃገራት ሆላንድን ዴንማርክን ብበዓል ሃፍቲ ሃለቃ ሞገስ ንጉሰ 165 ምሩጻት ዓሌት ኣላሕም ሚያዝያ 27 2017 ዓመተ ምህረት ናብ ከተማ መቐለ ኣትየን ወረዳ ራያ ዓዘቦ ብበዓል ሃፍቲ ሃለቃ ሞገስ ንጉሰ ኣብ ምሩጻት ዓሌት ኣላሕም ተጀሚሩ ዝነበረ ስራሕቲ ኢንቨስትመንት ብጆኖሳይዳዊ ኩናት ትግራይ ሙሉእ ዕንወት በፂሕዎ ምንባሩ ይዝከር ድሕሪ እቲ ዕንወት ዳግመ ሕውየት ንምርጋጽ ድማ ሚያዝያ 27 2017 ዓመተ ምህረት ካብ ሃገራት ሆላንድን ዴንማርክን 165 ምሩጻት ዓሌት ኣላሕም ናብ ከተማ መቐለ ኣትየን እዘን ኣላሕም ካብ 40 ክሳብ 50 ሊትሮ ጸባ ዝሕለባ እንትኾና ድሕሪ ሓደ ወርሒ ድማ 330 ምሩጻት ዓሌት ኣላሕም ከም ዝኣትዋ ምክትል ኣካየዲ ስራሕ ሃለቃ ሞገስ ቢዝነስ ግሩፕ ኣይተ ንጉሰ ኣባይ ገሊጾም ካብ ዘመናዊ ጸባን ውፅኢት ጸባን ምርባሕ ኣላሕም ልዕሊ 1100 ብቐዋምን ጊዜያውን ዕድል ስራሕ ከም ዝፍጠርን ኣብቲ ፋብሪካ ድማ 500 ወገናት ዕድል ስራሕ ከም ዝፍጠረሎም ተገሊጹ በዓል መዚ ልምዓት ንግድን ፓኪስታን ሚኒስተር ንግዲ ፓኪስታንን ምስ ክፍለ ንግዲ ኤምባሲ ፓኪስታን ኣብ ኢትዮጵያ ብምትሕባር 5ይ ጉባኤ ልምዓት ንግዲ ፓኪስታንን ኣፍሪካን ኤግዚቢሽን ኣብ አዲስ አበባ ሚሊኒየም አዳራሽ ካብ ጉንበት 7 ክሳብ 9 2017 ዓመተ ምህረት ከም ዝካየድ ኣፍሊጦም እቲ ምርኢት ኤግዚቢሽን 3 መዓልትታት ከም ዝጸንሕን ኣብ መንጎ ፓኪስታንን ኣፍሪካን ዕድላት ንግድን ኢንቨስትመንትን ምፍጣር ዝዓለመ እዩ ኣብቲ ጉባኤ ላዕለዎት ልኡኻት መንግስቲ ፓኪስታን መራሕቲ ንግዲ ሰብ ሃፍትን ሰብ ሞያን ክሳተፉ እዮም ኣብቲ ኤግዚቢሽን ኩባንያታት ፓኪስታን ፍርያቶምን ኣገልግሎቶምን ከም ዘቕርቡን ካብዚኣቶም ውሽጢ ድማ መድሓኒት መሳርሕታት ሕክምና ክዳውንቲ ፍርያት ምግብን ፍርያት ጽባቐን ካልኦትን ይርከብዎም
كبرات تملكتنا نزعل الزحرنا يوم زيناتات بيزنس يوم نيرم نمكتالكم عزينا نمسكن مس زيناتات بيزنس هافت جور حبيركم تنحى حزينا بمسارحتي حبن حلفهم كملسكم سلام يغني اللي هافتو أمود داتات دما زيناتات سبورت بمسارحتنا تخصت حاجوس قربيو حبيرنا الكاتاتل يغني اللي حبن سلامات عنا بلنا كمية علو كرات تخطاتتنا زينا سبورت ساعة كري حزنا قريبنا لنا حبريتات وش تعد كقدم أبيك فلكتم عد حقيقة كيرد صنع سبورتا ودر أبيات تمرتي مفصم تاريخ كله أبيات تمرتي بولس سبورت نياتا زفريات سكالات كم تقنون سوم ما يقري سملهم برهان بينا زوارد السبساب يوهانس الشبر كم سكوروي نأستات حدور حن فرق عن ككاد صنح مفصم تزرخبه ودر سبورت أبيات تمرتي كفلكتم عد حقي أب تمرتم كونان سبورت زلوم دليت كوسخ كم زخالهم تساتفتي سبورت نياتاتي قلصهم بيت مرتي انتنا صبق النقحات فتير لا مرتي لعن فيني صبقوا نقول السينا لو ددر لا سبورت من قص أصلا انت عندنا لازم صبقوا كو ببيت مرتنا لا لممرشن قبرنا بتاع صبقوا أقوالات أقرخ عشو بزحيد لي خزانة بمستافيد سيننيو بربعة عينتات سبورت ككاد زقني وددر أبو حويت سنة لبوناتهم هرو أون تاويت صلوا كم زفت أرز جلس دوما كإلى سبورت كفلكة معد حقي جزه تادس يوم أوزون قلعو كابز حماة يمونورو ناي سنة لبونا قلولاو كوت سلالهم موت يون حنت أنفت سبورت يالنا سلنا حسب بربعة عين سبورت نزومنا أسين نزوم سجنات أميرنا صبوا ودر كايرنا هنا نزرعون كالوتون بتأويون أكايرنا نعنا ودر زير صبوا طلوا إلى حدر زلمه نقطعلون كنقطع لنا نقول مالتي أم حداريك فلكة معد حكي آيت إلياس كيرس بوغنم حويت من أسين مرقات عم نقصق سبورت تخرج تجيرو يسرح مهلاون تودر كاس علنت كهلو يبلوم أو سبورت كنا تذكر كلنا نايسبنا البنا وحويتنا تمن أسي ما أخل غيرنا ناي مسرح سرحتنا نسرح لنا بقبل نقص على ناي تجراي ولدو ناي مهنات قدر لنا إذا ما أخل غيرو زكايد للو سبورتاوي وددر كم كفلة كتما مالت أبيات تمرتي بلوصات سبورت نياتات كفريا مسنحن زحبرو أت حبابار تمرتن سلطنان كوميشن سبورت تجراي آيتا هفتم جبره إزي تتأناخيرو كقصلي جبا إلهم سبورت كوميشن تجراين مس تمرتي يرو مخان سبورت أكلت حويتي سبورت زي تنكر بسبورت زي معبل حرسب تمرتو كردو يخدم سبورت كابد برت كابد فلالي قلتنا بتفلالي حماعة نخياتو زجبرس خبز هون جزء سبورت موسى عمل تخكله هون بزول المخنات نابتكاري كلام نخجبر نخملس تجيري كم عد حكي بربعة عينها سبورت عينتهم حزي بربعة ناس سبورت عينت بهلا سبورت نيم نابزعتهم زلوا على تمرتون هذي إجام كونانين ساتن بزواج أو جنزبين زي خلو زجبر زلوا عبد خكاد زقني ودر سبورت بأتلتيكس كوعس أجري كوعس مربابن بهلاو سبورتن كلن أبيات تمرتي كفلكة مع عد حكي تساتي فنيان أثليت حاجة سجارة مسكلة أبى ودرات نوع حرقات عوتين مخان سرع كم زلوا قال يصلوا قبل كذا برتدله أزرار يقولوا سمد له أثليت حاجوس جبر مسكلي بال أبال جانت أتلتيكس والتا بوليس تجراي قدمي ناب والتا بوليس تجراي متقمبارد ما مستفل عليها جانت أتلتيكس تجراي كم سرحة أزخخيرهم أتلتيكس صنع كله نوح للعامتاتي أو بزحات راح والتا يخون أفتن ناي تجراي كلوات بهلا ناي تأمت كلوات هون صنحية أب مسو سمين تفاوريكات صنحية بس في الاندستريال هون صنحية كاكل تشحن عسرتن جميرة جن أب والتا بوليس تجراي أتلتيك سبورت كلوات تطرني في أزركة كاكل تشحن عسرتن عام تمرات جميرو كساب حزي أول جانتا أتلتيكس والتا بوليس تجراي خوينو أفتفلالي علم الخلودات أتلتيكس كمستساتفن عود كمزا مزجبن إتا أتليت حبيرهم تم إنترناشنال زبهالو مدرخات تساتفة أب خلت شحن 10 شعنتن إنترناشنال ودرات ماراتون تساتفة أب هاجر تشاينا almost حدا رعته جزء قدامه هذا سلسلة جزء دمو خالع بموتى زازي من يرى بغصالنت بودر نوي حرقات تابع بيت ودرات عوت ممزغاوي تعر كم زلو اتت حقوس وسيخو غليصو زوادر الفيلد او نوي مترون دي كاب 5 شح جميره اوش تعدي 5 شح 10 شح فرق ماراتون
ነገር ግን ትኩረት ናይቲ ዓለም ዝስሕብ ዘሎ ናይ ማራቶን ክሻዕል ኾነ ያው ብማራቶን እውን ክልለይን ሃገረይን ከፀውዕ ይደሊ ማለት እዩ ኣብዚ ሕዚ እዋን ካብ ትግራይ ዝፈረዩ ኣትሌታት ኣብ ዓለም ለኸ ውድድራት ዘመዝግቦም ዘለዉ ዓወታት ከም ዝሐጎሶ ዝገለጸ እቲ ኣትሌት ተካእቲ ኣትሌታት ኣብ ምብቃዕ ጠመተ ተዋሂቦ ክስራሕሉ ዝግባእ ጉዳይ ምዃኑ ኣገንዚቦም ናይ ትግራይ ኣትሌታት ይወፅ ኣለዉ እዮም ናጋውን ይወፅ እዮም ትግራይ ንኣትሌት ንምፍራይ ምቹው ባይታ ኣለዎ ግን ንኡ ተወሳኺ ክኾን ግን ተተካእቲ የድልዩና እዮም ጋንታ አትሌቲክስ ዋልታ ፖሊስ ትግራይ እውን ከም ንጽጌ ገብረ ሰላማ ዝበላ ብሉጻት አትሌታት ዘፍረየ ትካል ከም ዝኾነ ብምዝኻር ኣብ ኦሎምፒክ ዓለምን ኣብ ካልኦት ውድድራትን ዓወት ከም ዝጉዝኹሉ አትሌታት ንክወቅዑ ክትትልን ደገፍን ከም ዘድሊ ድማ አትሌት ሓጎስ ገብረ መስቀል መልእኽቱ ኣመሓላሊፉ ጽዋዕ ባንክ አንበሳ ናብ ዘጥምት ሓበሬታ እንተንሰግር ጽዋዕ ባንክ አንበሳ ጋንታታት ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ በከተማ ኣክሱም ኣብ ምስላጽ ዝርከብ 4 ጋንታታት እውን ኣብ ውድድር ዘይተሳተፍቲ እየን ሎማዓንቲ ዝተኻየዱ ግጥማት ጋንታ ሓወልቲ ኣክሱም ምስ ስሑል ሽረ ተራኺባ ስሑል ሽረ 6 ባዶ እንትስዕር ክፍለ ከተማ ሓድነት ድማ ብመቐለ 70 እንደርታ 11-1 ዝኾነ ውጽኢት ተሳዒረን ቀጻሊ ድማ ሓወልቲ ኣክሱም ምስ ክፍለ ከተማ ሓድነት መቐለ 70 እንደርታ ምስ ስሑል ሽረ ግጥመን ከካይደን زين سبورت ساعة بزازي منان مكتالكم من المسجن نابي حاولت ملسكم زيناتنا زيوم نيروم حبريتانا نحبر السبا ولوتي صناي جزي